السلام عليكم خوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وكلشي مزيان. كنت معايا في فيديو جديد هنايا، كنت معايا كنتواجد في مدينة مراكش. هادي جامع فنا، كنت معايا في هاد الساحة هادي، كنت معايا كنتواجد في مدينة مراكش. نتوما هاد الجولة هنايا كيفاش دايرة. هذا هو جامع فنا في مدينة مراكش. إلا عجبكم هاد الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه وديروا اشتراك في القناة وديروا لايك للفيديو هذا. شوفوا الاجواء كيفاش دايرة، وخلي لي شي تعليق في الفيديو هذا. باش جديد عندكم فيديوهات جداد هنا في مدينة مراكش، واكتشفوا معايا مدينة مراكش هنايا في المدينة هذه. كتشوفوا معايا، اكتشفوا معايا بزاف د البلايص هنايا معروفينش. بالنسبة لي شجعتني في هذا الفيديو هذا، ما كنحط في القناة الفيديوهات القصيرة قليل فاش كنحط شي فيديو طويل. حطيت لكم هذا الفيديو طويل حتى هو كتشوفوا معايا، على حين صعيب في المونتاج.